رسول الله متتبعين الأعزاء، نتمنى أنكم تكونوا بألف خير إن شاء الله وبصحة جيدة. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفة لصباغة الشعر باللون الأشقر. نتمنى أنها تنال الإعجاب ديالكم والرضا ديالكم، وندوزو المكونات بإذن الله. بالنسبه للمكونات ديال هاد الوصفه هادي، غادي نحتاجو ليها 10 ديال المعالق كبار ديال الحنه المطحونه، غادي نضيفو ليهم 3 ديال المعالق كبار ديال الخرقوم البلدي او الكركم، كاين اللي كيسميه الكركم. غادي نضيفو معلقه كبيره ديال الخل ديال التفاح، وغادي نجمعو هاد المكونات هادي كلها بالماء، يعني الماء حسب الخليط. غادي نخليوهم يترقدوا لمده 4 ساعات، يعني هاد المكونات هادو غادي نخليوهم يترقدوا لمده 4 ديال السوايع باش يندمجوا. من بعد نهايه هذا الترقيد ديال 4 ديال السوايع، غادي نضيفوا للخليط 3 د المعالق كبار ديال زيت الزيتون، وغادي نعصروا عليهم 2 ديال العصير ديال الليمون او الحامض، يعني الليمون هو الحامض. من بعدها غادي نوضعوه على الشعر ديالنا وغادي نتركوه لمده 4 ساعات. يعني هذا الخليط اللي درنا غادي نديروه على الراس ديالنا لمده 4 ساعات، ومن بعد غادي نغسلوه. نتمنى ان هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تجربوها، وبالتوفيق لكم ان شاء الله باذن الله. وما تنساوش اللايك والمشاركه والبارطاج مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم، وكنشكر الجميع. ومرحبا بالناس القدام ومرحبا بالناس الجداد، وما تنساوش المشاركه والبارطاج، والشكر لكم ان شاء الله.